Audio Jungle. في ظل الاكتشافات المنجمية الهائلة التي شهدتها الجزائر خلال الآونة الأخيرة، كشف النقاب عن وجود احتياطيات مهمة من هذا الكنز المعدني النادر الذي يستحق بجدارة لقب الذهب الأبيض، ليس فقط لندرته ولكن أيضا لتعدد استخداماته الاستراتيجية والتي تغطي كثير من صناعات المستقبل، وفي مقدمتها الصناعات العسكرية المتقدمة التي تصنع الفارق في قياس مدى التفوق والتقدم في الجيوش الحديثة. إننا يا سادة نتحدث عن كنز المعادن والأتربة النادرة، معدن الليثيوم الاستراتيجي، الذهب الأبيض، صانع مستقبل الطاقة النظيفة ومنقذ مناخ العالم، والذي صارت الجزائر واحدة من أهم دول العالم التي تحتفظ بكميات معتبرة منه في مكامنه المنجمية الطبيعية. هيا بنا نكشف التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. حتى ثمانينات القرن العشرين ظل معدن الليثيوم مغمورا لا يدري به أحد لندرة استخداماته، وتغير الوضع تماما بعد إطلاق شركة سوني اليابانية أول جهاز إلكتروني محمول يعمل ببطارية أيونات الليثيوم في بداية التسعينات، ليتصاعد زيوع وبريق هذا المعدن نتيجة اكتشاف أهميته في طائفة واسعة من الصناعات الحديثة، ناهيك عن أهميته كصديق للبيئة ومكافحة التغيرات المناخية كما سنبين بعد قليل. وعلميا يأتي الليثيوم ثالثا في ترتيب الجدول الدوري للعناصر والمعادن الأرضية بعد الهيدروجين والهيليوم، ويصنف باعتباره الأخف وزنا والأقل كثافة بين كافة العناصر والمعادن الصلبة. ويتسم هذا المعدن ذو اللون الأبيض الفضي بخصائص كهروكيميائية فريدة، منها على سبيل المثال لا الحصر قدرته العجيبة على الطفو فوق سطح الزيت، وفي المقابل تفاعله مع المياه. وكانت عمليات الحفر والتنقيب الواسعة التي شهدتها صحراء الجزائر في السنوات الأخيرة بناء على دراسات وأبحاث جيولوجية قد أفضت إلى اكتشاف العديد من المكامن الطبيعية لمعدن الليثيوم، تقع أهمها بالقرب من منجم غار جبيلات عملاق الحديد ومنجم الرصاص والزنك، وثمة مؤشرات على وجود كميات كبيرة منه بولايتي البيض وبشار في الجنوب الغربي الجزائري. وبحسب السيد محمد عرقاب وزير الطاقة والمناجم، بدأت الجزائر بالفعل عمليات استخراج هذا المعدن الفريد من بعض مكامنه الطبيعية. وأكد الوزير على أن عمليات الاستخراج تراعي أقصى معايير واشتراطات الأمان البيئي، وفي إطار نتائج دراسات نقوم بها مع وزارة البيئة. وأضاف الوزير: يشاركنا كبار الباحثين الجزائريين في كل مراحل البحث والتنقيب والاستغلال وكذا الإنتاج. وفي هذا الصدد تم توقيع 26 اتفاقية شراكة بين الديوان الوطني للبحوث المنجمية والوكالة الوطنية للنشاطات المنجمية بغرض الاستكشاف والبحث عن مكامن منجمية جديدة، وفي ذات الوقت تطوير المناجم الحالية. وتضيف السيدة فتيحة ربحي المستشارة المكلفة بقطاع المناجم: لقد رصدنا 1.8 مليار دينار جزائري لتكثيف جهود البحث عن مكامن جديدة للليثيوم، إضافة إلى 31 مادة منجمية أخرى غير مستغلة في صحراء الجزائر الكبرى. ووفقا لما هو معلن، فإن الحكومة الجزائرية تولي اهتماما كبيرا للاستثمار في معدن الليثيوم باعتباره قاطرة الأتربة والمعادن النادرة لتحقيق التنمية المستدامة والدفع نحو مزيد من النمو في اقتصاد الجزائر خلال الفترة القادمة، وإعطاء قيمة مضافة لسلسلة الموارد المستخرجة في الجزائر.
وكانت سونتراك الجزائرية وإين الإيطالية قد أبرمتا عقدا بقيمة 1.4 مليار دولار أمريكي للشروع في استخراج وإنتاج معدن الليثيوم، إضافة إلى إنتاج الطاقة النظيفة والمتجددة من وفرة السطوع الشمسي الذي تتميز به الصحراء الجزائرية، وكذا إنتاج الهيدروجين والوقود البيئي الأخضر والأزرق. وقد أثنى الوزير عرقاب على هذه الشراكة قائلا إن العلاقات الجزائرية الإيطالية هي علاقات تاريخية متينة واستراتيجية، وتغطي العديد من القطاعات من بينها قطاع الطاقة، وأن سونتراك وإيني تواصلان تعاونهما وشراكتهما على المدى البعيد. وإلى جانب الشريك الإيطالي تتوسع الجزائر في شراكتها الخارجية باستقطاب المزيد من الاستثمارات الجادة لاستخراج وإنتاج معدن الليثيوم وغيره من الثروات والكنوز المنجمية في الجزائر. ومؤخرا أعلن عن دخول شريكين جديدين من روسيا هما مؤسستي كيربينسكي وجيوتاك من رواد التعدين في العالم للتنقيب عن الليثيوم وطائفة من العناصر والمعادن الأرضية الفريدة في التراب الجزائري. وبحسب تصريحات للشركاء الروس فإن الأرض الجزائرية ثرية بالأتربة والعناصر النادرة التي تستحق ضخ مزيد من الاستثمارات ومد يد التعاون مع الجزائر، ليس فقط اقتصاديا ولكن أيضا استراتيجيا، خاصة أن هناك طلبا عالميا متصاعدا على هذه المواد الأرضية النادرة ومنتجاتها. والسؤال الذي يفرض نفسه: لماذا تحول الليثيوم من معدن مغمور إلى معدن مشهور وعاد إلى الأذهان حمى البحث عن الذهب حتى صار يلقب بالذهب الأبيض؟ أولا، لأنه عنصر أرضي نادر الوجود، حيث أن مكامنه المكتشفة في العالم قليلة وتكاد تنحصر على بضعة دول فقط، ومن ثم فهو غالي الثمن وعليه إقبال متزايد يصل إلى حد السباق، بل بالأحرى الصراع، في إطار ما يعرف بالحرب الاقتصادية أو حرب المعادن. ثانيا، التنوع الكبير في استخداماته والتي توسعت بشكل كبير في السنوات القليلة الماضية وصارت تشمل صناعات متقدمة، ولنضرب الأمثال ففيها الدليل والبرهان. يعتبر معدن الليثيوم في الوقت الحاضر عصب صناعة بطاريات الهواتف الذكية وأجهزة الحوسبة المحمولة وكافة الأجهزة الإلكترونية وكذلك السيارات الكهربائية. وتوقع تقرير اقتصادي حديث أن يؤدي الطلب السريع على صناعة السيارات الكهربائية إلى زيادة تقارب 5 أضعاف في الطلب العالمي على معدن الليثيوم بحلول العام 2030، مع ضرورة الإشارة إلى أن تأمين إمدادات ليثيوم موثوقة وكافية هو التحدي الأكبر الذي يواجه شركات صناعة السيارات في العالم فيما يتعلق بمساعيها لإنتاج المزيد من السيارات الكهربائية. وتمتد استخدامات الليثيوم إلى الصناعات العسكرية الحديثة التي تصنع الفارق في قياس مستوى تفوق لدى الجيوش الحديثة، حيث يعول عليه في إنتاج ما يعرف بصابون الليثيوم الذي لا غنى عنه في تشحيم محركات الطائرات بفضل خاصيته الفريدة المتعلقة بنقطة الانصهار العالية قياسا بالفلزات القلوية الأخرى. ويزداد الطلب عليه في المفاعلات النووية وصناعة الأسلحة الذرية بفضل نظائره التي يعتمد عليها في إنتاج التتريوم. وفي المجال الطبي نجد أملاح الليثيوم تدخل في التركيبات العلاجية لمرضى الاضطرابات العصبية والنفسية، وبخاصة علاج أمراض الهوس والاكتئاب والثنائية القطبية. ثالثا، منتجات الليثيوم صديقة جيدة للبيئة، كونها تعوض استهلاك ملايين الأطنان من الوقود الأحفوري الذي يدمر مناخ العالم. يقول سترينج فيلو الخبير العالمي في مجال الطاقات المتجددة إن عملية التحول إلى الطاقة النظيفة التي ينشدها العالم قد تصبح مستحيلة من دون الليثيوم الذي لا بديل منافس له في تخزين الطاقة الكهربائية المتولدة من مصادر طاقوية متجددة، وبخاصة طاقة الرياح والطاقة الشمسية.
وكان تقرير حديث صادر عن البنك الدولي قد أكد على ضرورة مضاعفة إنتاج الليثيوم بنحو 5 مرات على الأقل لتحقيق أهداف الأمم المتحدة للتنمية المستدامة والقضاء على الانبعاثات الكربونية العالمية بحلول العام 2050. إلا أنه ينبغي التحذير بأن جميع تقنيات الطاقة النظيفة التي نحتاجها لمكافحة تغير المناخ، سواء كانت توربينات الرياح أو محطات الطاقة الشمسية أو حتى البطاريات، تستهلك كميات كبيرة من الليثيوم، ولتحقيق الهدف من وراء بنائها يجب أن نستخرج هذا المعدن النادر بطرق رشيدة. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.